بسم الله الرحمن الرحيم، يا رب تكونوا بخير. النهارده هنشوف مع بعض بعض الصور للولاية اللي أنا ساكنة فيها أو المدينة اللي أنا ساكنة فيها في نيوجيرسي. فهنشوف مع بعض ازاي ستورم بتاعت السنون لما بتيجي، ازاي الولاية بيحذروا في التلفزيون وعلى التليفونات ان الريحة هتبقى بدرجة قد ايه، والسنو هينزل كام فيت او كام انش. وبيكون حاكم الولاية برضو بيطلع ويتكلم ويحذر او بيرفع درجة الامرجنسي لو هي بتوصل عند حد معين. وبعدين بينبهوا الناس طبعا ان كلنا بننزل بنجيب خضارنا فاكهتنا عيش معلبات، على اساس لو الكهرباء قطعت بنكون الجنريتور جاهز في البيوت بديل للكهرباء. اللي عندهم اللي عايزين يشتروا مثلا الجاز من محطات الجاز وكده، على اساس انهم يشغلوا الاجهزة بتاعتهم في البيت لو في حالة انقطاع الكهرباء. يعني لازم نكون مستعدين 100%. هنا مثلا الساعة 7 الصبح بعد ما صحيت البيت من ورا، هي الستون بادية من 7 بالليل، ده 7 الصبح يعني 12 ساعة. الناس شايفين الكنبة هنا متغطية تماما، كل حاجة متغطية بالسنو بمسافات كبيرة يعني. دي مثلا تراك دي بتمشي بيبقى فيها قدامها كاسح كده للسنو، بتنظف الشارع عشان العربيات تمشي فيها. كل الهاي ويز بيكون فيها عربيات بتشيل السنو وبترش الملح علشان العربيات ما تتزحلقش وكده. فهنا بقى هنشوف البيت من قدام، ده باب اسمه باب ستورم، ده بيكون دبل مع باب البيت، بيحمي باب البيت نفسه. هنا انا طلعت قبل كده كنت بحاول اشوف هعرف اصور ولا لا، طبعا لقيت ان انا هي الستورم متوسطة، يعني هي وصلت حوالي 17 انش تقريبا لسنو في الارض. بس احنا شايفين طبعا المدينة مدينة أشباح فعلا، يعني مفيش حركة في الشارع، عربيات ساكنة تماما قدام البيوت، مفيش صوت لأي حد. يعني احنا هنبدأ بعدها بعد الستورم ما تخلص، في ناس بتيجي تنظف الشوارع وتاخد السنو من قدام البيت، او لو انت بتعمليه بنفسك او انت وجوزك. انا هحاول ارجع دلوقتي، طبعا بحط رجلي في نفس الاماكن اللي انا مشيت فيها قبل كده، هو بصعوبة طبعا يعني، بس يعني هو الواحد خلاص اتدربنا على كده. بس هي فعلا الحياة بتبقى تتوقف تماما، والحمد لله ان الستورم دي جت في وقت السبت، واحنا عندنا السبت لحد اجازة في البيوت، لان احنا بنضطر ننزل الشغل طالما السنو بالدرجة دي، طالما الشوارع الرئيسية بينظفوها طول الليل، بينظفوها شغالين علشان الناس الصبح تنزل وتروح أشغالها. وهي دي زي ما بيقولوا عليها، هي دي أمريكا. هنا بقى على الساعة 8 الصبح والدنيا بدأ النور يطلع. ويا رب كده الفيديو يكون عجبكم، ونتقابل في فيديوهات جديدة إن شاء الله. ومننساش لايك وشير وسبسكرايب وتفعيل الجرس، ونشوفكم على خير ونقول